إنذار بالخطر، برشلونة مهدد بضياع حلم الثلاثية. رغم الفوز على ليغانيس بهدف وحيد، إلا أن الأداء الباهت لبارسا أثار قلق الصحافة الإسبانية، حيث وصفه لويس فروغو بالضعيف والمقلق. الفوز جاء بهدف عكسي دون أي فعالية هجومية تذكر، وسط أداء مرتبك من لاعب فليك. التحذيرات تزايدت من خطر فقدان حلم الثلاثية في حال استمرار هذا المستوى. هل تتفق أن برشلونة في خطر حقيقي؟ وهل ترى أن فليك قادر على إنقاذ الموسم؟